سأترك يا ربي ذنبا مضى. متدخن من الآن أعاهد الله إني ما أخذ سجارة. كنت مقصر في صلاتي، من الآن أعاهد الله إني ما أترك صلاة. من الآن كنت عاق في أمي وأبوي، من الآن أعاهد الله إني لا أرجع الكف على رجولي وأقول له يا أمي سامحيني. سأترك يا ربي ذنبا مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم.